بك اللي تكيفوا. ليش ما يخليه يكمل؟ والله غير يقول لك تفرجة، يقول لك إيه، احنا رجاله ما بطلناش دار بطل. انا كنت نتكيف ونبطل، بعد واش درت؟ لقيت الحل، بطلت التبطال. هذيك كاع نبطل، ماشي عذر. عندي 3 ايام راه يسع عليا معينك. لما انا؟ كاين واحد 12 جاري وش يقول لي؟ قال لي روح للطبيب، قلت له ça va pas. ما تجيني. شو؟ ايه. احنا صحاح. ايه، انا قادر دوك ندير لك. انا رقيق، بصح لو كان واحد يشوفني من الداخل نقدر نديباسي ارنولد شفارزنيغر. باين باين، والله غير باين. وشحال تحكمني مع القهوه؟ شحال من قارو كيف كي تنوض الصباح؟ راني انا à jeun، انا déjà كي نوض خبط يدي فوق الاخرى نجبد قارو على الخوا، هذا الاول. الزوج نشعلو بخور. الثالث كي نكون رايح للكوزينه نسقاه، والله غالب ما نجمش نتكيف نسقاوه، يعني pain beurré على بالك. هذه المرة انا ندير خبز الطاجين يا معايا. لا باس. الطاجين والزبده، الله الله، ومن بعد موراها بالقهوة كحلة نضرب زوج باكيات بلا ما نتقعد من الطاقه. قول الله يبارك. الله يبارك. إيه. صح، وكان نقول لك انا واش ندير تخلع. واش دير؟ انت غير تنوض ترمي يدك ال paquet. انا ال paquet نبيتو في يدي. والله؟ ها والله. كيف؟ نوض في الليل، des fois نعم يكون عندي شغل الصباح، واش ندير؟ نعمل réveil على 2 تاع الصباح. سبحان الله العظيم. نوض ندير كارو ونعاود نولي نرقد. بصح نقول لك تطلع على القمرة ما ديباسينيش، انا fort في التكياف، fort. اكثر مني؟ اكثر منك. قول والله. اقسم بالله اكثر منك. في رمضان شحال تكيف؟ انا صح. انا كاع لو كان نوقف normalement انا كارو. حاسبني بربي وانت كارو غير نكملك. هاي. بصح الفلتر يبدا منا. يبدا منين تحب. انا لو كان عندي طاقه، كان عندي طاقة كيفاش par exemple نتكيف روحي، اقسم بالله غير نتكيف روحي. باش كيف؟ اسمع، على بالك راهو خلصنا ايام عينك ها. لما وانا نخلص. ما نمشي غير به و l'essence. هيا نوض نروحوا نشريو زوج باكيات افراس ونروحوا نتكيفون في كاش jardin بقهوه كحلة. هيا لاباس، نوض.